السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من ترك شيئا لله أبدله الله خيرا منه. شاب يمني فقير معدم وجد محفظة فيها ما يقارب 10,000 سعودي و200 ريال، وفيها 3,000 يمني. هذا الرجل قال: والله العظيم أني خرجت من بيتي بعد قال جاءني بنفس اليوم مولود، وخرجت من بيتي وحالي يعلمها الله. قال: فمررت بجانب فرزة الباصات وجدت هذه المحفظة وهذا المبلغ. قال: وفي هذه المحفظة بطاقة الرجل صاحب المال. قال: فانتظرت في مكاني ساعة فما جاء. أخذت 3,000 الموجودة في هذه المحفظة 3,000 يمني، واستأجرت متر دراجة نارية إلى قريته. قال: وصلت إلى قريته وإذا بالرجل نفسه يبكي عند باب البقالة التي هي في قريته، والناس مجتمعين حوله، وهو يقول: عرس بنتي يا خبرة تحدد، كيف أبيض وجهي أمام الناس، ويدعو على نفسه ويبكي. قال: فاقتربت منه وقد عرفته من خلال بطاقته، وسألته عن حاله فقص علي قصته، وقلت له: لا تخاف، هذا مالك. قال: والله العظيم أنه سجد وجعل يقبلني ويبكي، والناس الذي حولي يثنون علي ويمدحونني، والذي يقبل رأسي. قال: ثم حلف علي وأعطاني 500 ريال سعودي، وأخذ رقمي وقال: أنت معزوم على الزواج. قال: لما جاء وقت الزواج ذهبت إليه وأنا في المجلس، والناس كل من سمع بالقصة مدحني وأثنى علي وعلى أمانتي. قال: إذا برجل من الحاضرين قال: أنا أعطيك إقامة فيزا إلى السعودية، تذهب تشتغل ثم تحاسبني بعد ما تدخل. قال: ففرحت فرحا عظيما، وذهبت وقطعت لي جواز وجئت إلى هذا الرجل فأعطاني الفيزا، ثم دخلت السعودية. قال: وفتح الله علي فتحا مبينا. الآن هو صاحب تجارات هنا في المملكة، مستثمر على خير. يقول: كل هذا بفضل الله عز وجل، ثم بإعادة تلك الأمانة. فأدركت حقيقة قول النبي صلى الله عليه وسلم: من ترك شيئا لله أبدله الله خيرا منه. نسأل الله عز وجل أن يرزقنا الأمانة، ونسأله سبحانه أن يوسع علينا وعليكم في الأرزاق.